فالميديا اوبجيكتي هادي غادي نهزها نكوبي هاد الكود هذا ونجيبو نكوليه عندي هنايا. دابا نزلتو كنحيدو هذا شوية من هنا وهذا شوية من هنا. فين عندي هنايا ميديا فنحاول نحجزو هنا فنجي ندير اكتواليزي ونشوف. فعطاني هكدا. فهنايا غادي تكون ليماج ديال البوست، هنايا لا دات، وهنايا واحد شوية ديال الديسكريبسيون نزيدوه فوق التايتل هذا غادي نشوفو كي نديرولو فين هو هذا غنزيدولو غير واحد. فهنايا كلاس تايتل راني غلط فيها هادي دابا مزيان، ولكن نبقى لي واحد البادين نعطيه واحد البادين واحد. شوفوه دابا شوية مزيان، ولكني نعطيه واحد مارجين رايت جوج تياليزي وما عطاوالو. غادي نعطيه ام اكس يعني مارجين رايت و ليفت اكتيفيزي. دابا شوية بقى نزيدلو ام تي توب واحد مارجين توب. فكيبان لي هكدا حسن. ليماج دابا نزيدو ليماج ماشي مشكل، نقدر نحيدو قاع هاد السورس هادي نخويوها نخليها غير فيد. فهنايا بلاصة 6 غادي ندير 8 تيليزي. فدابا كيبان لي حسن هكدا، فهكدا حسن. فدابا شنو بقالنا غير نزيدو لي زارتيكل عندنا في لاباز دو دوني باش نافيشيوهم عندنا هنايا فهاد. فباش ناجوتيوهم غادي نزيد الفورميلير ديالي هنايا. فغادي تكون عندي نفس ستركتور دو باز اللي كانت عندنا من قبل. نهزو هاد ستركتور هادي ونحطوها هنايا. فقط غادي ندير التغيير انني غادي نحيد هادشي اللي هنايا، وهاد هادي ندير لها ام اكس تيري اوتو باش تجي في السونتر. وهنايا اجوتي ان ارتيكل، وهنايا غادي تكون عندي الفورميلير ديالي. فغندير واحد اش ار فدابا غادي نزيد يعني منين نكليكي على معنديش هنايا اجوتي نقدر نزيدها في النافيغاسيون. فين عندي النافيغاسيون عندي هنايا. غادي نقدر نجي لهنايا نزيد وحدة أخرى سميها جيستيون ارتيكل. فهادشي يعني ماشي ضروري انك دير نفس الشي، فتقدر دير الحاجة اللي كتورمك نتا. سا ديبون على حساب نتا شنو باغي. اجوتي ان ارتيكل نخليو هاد اجوتي. دابا الا جينا درنا اكتواليزي جيستيون ارتيكل اجوتي. فمنين نكليك على اجوتي خصو يافيشي ليا يعني الفورمولير ديالي. ف دابا غادي ندوزو نمشيو يعني نخدمو في الكونترولر. فالكونترولر هو اللي فيه
فونكسيون اللي كتمكننا اننا يعني نشارجيو لاباج يعني ديال لاجو هي هاد كرييت هادي. فشنو غادي نقول لها؟ غنقولو ريتورن. مني غادي ندخل انا لكرييت شنو غادي نقول؟ ريتورن فيو، يعني غادي تورني لي الفيو ولا لاباج اللي كاينه في بوست سميتها اد. فغادي نعطيه بوست بوان اد، يعني شارجي لي لاباج اد اللي كاينه في الدوسي بوست. فدابا هانت الا جيت انا لهنايا مثلا ودرت دابا بوست، يعني راني في الكونترولر اللي هو بوست وفي الميثود اللي هي ولا الفونكسيون اللي هي كرييت. فدابا منين كليك على كرييت خصو يشارجي لي لاباج، هاد لاباج هادي اللي هي اد اللي فيها يعني اللي غنزيدو فيها الفورمولير باش ناجوتيو لاخر باش ناجوتيو يعني الارتيكل ديالنا. فاش تعطل فهي عطاني اجوتي ان ارتيكل اللي هي اللي عندي هنايا، هي اجوتي ان ارتيكل. فدابا الا جيت انا نرجع نشوفو شي فورمولير نهزوه من هنا components. نشوفو غير شي فورمولير ولا نشوفو الفورمولير من هنا. فورمز فنقدرو نهزو هادي نهزو هاد الفورمولير هادي. غادي نجي وغادي نزيد الفورمولير ديالي هنايا. ندير لهنا فقط غادي ندير تغييرات على فشنو عندي حقا في لي شون، حيت انا نسيت شنو عندي في لي شون هنايا. الشون اللي كاينين في بوست فكاين البادي وكاين التايتل وكاين ليماج. فأول حاجة غادي نزيدو التيتر نزيدو التيتر. صافي التيتر. ونزيدو هنايا نعطيه تايتل. هنا ماشي تيب تايتل، تيب تكست. إدي نعطيه تايتل ولا الإدي مغاديش نحتاجو. نعطيه نيم اللي هو تايتل. وهادي ديال ليرور ولا هادي ديال هاد الميساج هدا بلاش ما نديرو بيها. هنايا المود باس. هنايا ماشي المود باس وإنما غادي يكون تكون تكست ايريا. فين واخا هذا نزيدو الفوتو غادي تكون هنايا فايل وهنايا فايل. هنايا تيتر. هنايا النيم نسميوها فايل. هنا مكاين لا بليس هولدر لا والو. وهنايا مكاين هنايا تيتر. صافي تيتر. شنوخر هنايا؟ هادي معندي مندير بهاد التشيك هادي. وهنايا غادي ندير فاليدي ولا اجوتي ولا اللي بغيتي. سابميت برايمري. فإلا جيت دابا درت اكتواليزي هنايا نستغلو الفرصة على ما يتشارجا ونهزو شي تكست اريا من هنا. هي التكست اريا هادي نجيبها ونزيدها قبل من الفوتو.
فهنايا وهنايا وهنايا غادي نديرو هكدا. هنايا غادي نسميوها بادي، هنايا بادي تاع هنايا نيم، نيم روز نعطيوها 10، كولز نعطيوها 30. تكست اريا هنايا مثلا description لا description. فدابا إلا جينا درنا اكتواليزي هنايا، فديجا راه زدنا هادو. إلا عاودنا درنا create فهي تزادت لي التكست اريا description، تزادت التايتل و الفوطو. فدابا لي دوني ديالي مني غادي نصيفطهم انا الخاصين يعني بالبوست، فمني غادي نبغي ناجوتي يعني شي بوست، ففين غادي يمشيو؟ غيمشيو لي هاد الفونكسيون اللي هي ستور. هاد الفونكسيون ستور اللي عندها هاد الريكويست هادي اللي كتجبدها من هنا، من هي eliminate http والكلاس اللي هي request، و كنكريي منها لوبجي اللي هو هاد الريكويست هادي. فهاد الريكويست هادي شنو كتاخد لي؟ الريكويست هادي كتاخد لي لي شون اللي جاييني من هنايا، هما هاد لي شون هادو بالاسماء ديالهم، التايتل بادي والفايل. فدابا إلا جينا مثلا هنايا في السطور، فباش نصيفط انا هاد لي دوني هادو عندي للسطور، فغادي كنجي للفورم ديالي اللي هي هادي، هاد الفورم هادي، وكنزيد لها الميثود اللي هي بوست، وكنزيد لها الاكسيون يعني فين غادي تمشي، وفي الاكسيون كنعطيها يعني السميه ديال الروت. فانا عندي مجموعه ديال لي روت، فإلا بغيت نعرف لي روت اللي عندي فكنجي cmd فغادي ندير cd example، فغادي تمشي للدوسي ديالك htdocs، الدوسي فين عندك البروجي، و cd laravel تيري بلوك. فهنايا غادي دير php artisan routes دو بوين ليست، فغادي يعطيك لا ليست ديال لي روت اللي عندك. فهما لا ليست ديال لي روت اللي عندي. فإلا جيت تهوت هكذا، فلي روت اللي عندي فعندي post بوان ستور نيم، هذا النيم، وهذا فين كيدي فإلا كبرنا هادي واحد شوية فاش حتى ما كبرتش هنا، فكاين هنا واحد اللعيبة منين كنكبرو هادشي نقدرو نزيدو فيه هنايا فاش حتى مبغاش قاع يتزاد. anyway فهنا كتعطيك الفونكسيون اللي ماشية لها هي post controller store. فكاين الروت posts بوان ستور، كاين الروت posts بوان index، posts بوان create، posts بوان destroy، posts بوان update، posts بوان show، posts بوان edit، اللي هما قاع لي فونكسيون اللي عندي انا هنايا. كل فونكسيون عندها الروت ديالها. فدابا كيف قلنا يعني الا بغيت نصيفط هاد المعلومات اللي عندي هنايا، ولا يعني اللي دخلت في الفورميلير نصيفطهم يعني الاخر للروت اللي هو بوست كيف قلنا بوان ستور. فغادي نجي لهنا وباللارافيل كنديرو هادشي. الا بغينا نافيشيو يعني شي حاجه كنافيشيوها ما بين هاد المعقوفات هادو. فكنجي كندير الروت وكنعطي السميه ديال الروت. فالسميه ديال الروت هي post بوان ستور. فبوست بوان ستور هو يعني الفونكسيون، يعني سير لي الفونكسيون ستور اللي كاينه لي في الكونترول اللي هو بوست كونترولر. فإلا جينا لهنا ودرنا داي دامب باش نافيشيو ريكويست، جينا ودرنا اول، فغادي نافيشي قاع لي دوني اللي جاوني من الفورميلير. فهنايا من هاد الفورميلير هادو يعني قاع اي حاجه عندي داخل يعني لي شون ديالي فغتافيشا. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي،
فإلا جيت درت مثلا دخلت شي حاجة هنايا و جيت دخلت هنا شي حاجة كيما كانت لوريم إبسون، جينا لهنا نقدرو ناخدو شي تصويرة، ننزلو شي وحدة من شنو عندي هنايا، عندي شي تصاور هنا مثلا هاد السيد هذا و درنا فاليدي. توكن ميس ماتش، نسيت مزدتش التوكن، و كاين واحد الحاجة مهمة اللي خصك تزيدها يعني في اللارافيل اللي هي التوكن. فشنو الدور ديال هاد التوكن هادي؟ الدور ديالها هي السيكوريتي، فكتكون input دو تيب hidden و كتعطيها في النيم كنعطيها تيري توكن، و في الفاليو كنعطيها session توكن، كنعطيها session دو بوين توكن. فشنو الدور ديالها هاد التوكن هادي؟ الدور ديالها هو ان اي utilisator خدام عندك يعني في السيت ديالك كتعطيه واحد الرقم سري ولا واحد الرمز سري خاص به. فاون فوا داك لوتيليزاتور يعني كيدير واحد لاكسيون ديال لاجو ولا ديال هادي، فخص داك التوكن اللي عطاتو تكون كتساوي التوكن اللي عندها مونريجسترا يعني اللي مونريجستري لابليكاسيون. فهي كتقلب ملي كيدير هو شي اكسيون ديال لاجو ولا ديال لا سوبريسيون ولا ديال يعني اي اكسيون دار خصوصا في لي فورمولير، فهي يعني كتشوف كتقارن داك التوكن اللي عندها داك الكود اللي عندها مع الكود اللي كاين في الفورمولير، فإلا ما لقاتهمش متساويين كتافيشي لك هاد الميساج هذا توكن ميس ماتش اكسبشن، وإلا لقاتهم مساويين فكدوز يعني لوبيراسيون. فدابا إلا جينا رجعنا فين كنا، درنا دابا اكتواليزي، فإلا جينا وشفنا الفورمولير درنا لها لانسبكسيون فغادي نلقاو بأن الإيدي ولا التوكن تزادت. ماشي في الكونسول، غنجي لهنايا نفتحو هادي، ماشي في الأولى نشوفو الثانية هنايا. فعندي هاهي إلا شفتي الفاليو هاد الكود هذا عاطيرو، هادي هي التوكن ديالي دابا هنا. فإن إلا درت شي أوبيراسيون راه مونروجستريا في لابليكاسيون بأن عندي هاد التوكن هادي، فهي كتقارن إلا لقات بأن التوكن اللي عندها كتساوي هاد التوكن اللي كاينة في الفورمولير كدوز، ما لقاتش كتقولك ايرور. لقات واحد القضية أخرى اللي نسيتها اللي هي حيت غادي نصيفطو لاخر، غادي نصيفطو الفورمولير يعني غادي تصيفط الصورة، فخصني نزيد هاد الأونكتيب اللي مازال اليومنا هذا. فأنا واخا يعني ما كنقولش على راسي بأنني محترف وهادي، فواخا يعني هادي السنين وانا في هاد الدومين، فمازال مبغاتش تحفظ لي هاد الأونكتيب. غادي نشوف نجبدها غير من جوجل، فمازال كندخل نقلب عليها في جوجل وكنزيدها. فنشوفو ففقط يعني الأونكتيب فعلى ما يعطينا، حيت غادي كيتعطل، حيت غير كنبدا نفوت يعني كنبقى نقرب ل20 دقيقة كيبدا كيتقلب الباسي، معرفتش علاش، ربما حيت حيت الباسي عندي عامر بزاف. فغادي نديرو هنايا مثلا زدنا شي حاجة مثلا، وليماج نخليوها من بعد واخا ما غنزيدوهاش، فخلي داك الأونكتيب هكداك. نديرو دابا فاليدي، فهاهي التايتل هو هذا، التوكن جاية حتى هي معاه، البادي هو هذا، والفايل فيه نال حيت مزدنا لا تصويرة لا والو. فهذا هو الدور ديال هاد الريكويست هادي. فهاد الريكويست هي اللي كتمكنني من انني يعني نريكيبيري لي فالور اللي عندي يعني في لي شون ديالي. فدابا الا بغينا نزيدو بوست جديد فكندير كرييت بوست، يعني كنكري لوبجي من لا كلاس ولا من الموديل اللي هو بوست، يعني غادي نزيدو. فهو راه ديجا زيدو هنايا، زيدو الا ما كنتيش زدتيه. فملي كنزيدو كنقول بان بوست، كنعطيه شنو عندنا التايتل اللي هو الريكويست، فالريكويست وكنعطيه سميت الريكويست اللي جاياني اللي هي تايتل. هاد التايتل هاد الريكويست تايتل هي هاد الريكويست هادي اللي عندي هنايا في الفورمولير، هاد التايتل هادي. فعندي هي تايتل وعندي بوست، بوست بادي
حتى هو نفس الشيء. غادي نهز هادي غادي نزيدها هنايا وغادي نعطيه بادي. بقى لنا اليوزر ايدي. فاليوزر ايدي غادي نعطيوه شي يوزر ايدي اللي هو كيما كان محددنا. مازال مزدناش يعني مازال مزدناش حيت اليوزر ايدي غادي يكون هو اليوزر اللي مكونيكتي. حنا مازال مزدناش حتى شي واحد. ونفس الشي بالنسبة للكاتيجوري. فغادي نعطيوه هنايا كاتيجوري تيري ايدي نخليوها واحد. من بعد غادي ندير بوست تيري سيف. غادي نخلي الفوطو حتى من بعد فباش نتفادى داك الاشكال ديال الفوطو، حيت الا ما كانتش عندها بار ديفو نال يعني نول فغادي افيشي لي ايرور بان الفوطو يعني فيها نول. ففين هو الفايل؟ هو هذا. فغادي نجي موديفيه هنايا. فموديفيه غادي نجي هنايا فالور بار ديفو. فالور بار ديفو غادي نعطيه نال. نال وغادي ندير اونريجستري. فنشوفو يعطينا هذا. فانا كاع مكنعقلش عليها سبحان الله. ميلتي بارت سلاش فورم داتا فهي اللي غادي نزيدو هنايا. فانا بغات لا تحفظلي ميلتي بارت سلاش فورم تيري داتا. فدابا ملي زدناها يعني عاد غادي يمكن اننا نصيفطو الفيشي. فدابا زدنا هاديك فنعاودو نرجعو. فمن بعد غادي نديرو الكود ديال ليماج. ماشي مشكل دابا انا بغيت نوريك يعني. فنزيدو بعدا لهاد اليو ار ال هذا باش يدينا كيسميتو يدينا نافيغيشن. فباش يدينا الاخر اجوتي ان ارتيكل اللي هو هذا. فغنجي لهنا غادي نزيد فغادي نزيدو الروت. قلنا الروت اللي كيدينا ليلو اللي هو create post بوان create هو اللي كيافيشي لنا الفورميلير ديال لاجو. فإلا جيت دابا جيت هنايا درت اكتواليزي. إلا جيت درت اجوتي غنجي لهنا first post. فممكن اننا نزيدو حتى لوريم إبسون. مبغيناش قاع نزيدو هاد يعني نبقاو كنعمرو لا باز دو دوني غير بشي حاجة اللي ما عندها حتى شي معنى. فمن الأحسن أننا نديرو كود كامل ما عندو حتى شي معنى. فنعينو عطينا هاد لو سيت لوريم إبسون ما كيمكنك أنك تجينيري يعني دي باراغراف ولا دي تيتر اللي هما الياطوار يعني يعني شي حاجة اللي عشوائية وصافي. فنعينو على ما يعطينا. ليماج مكيناش قلنا خليناها فيد نال. فمازال معطل هذا هنايا. غادي نجي لهنا لتحت وندير هنايا جينيري ديولور إبسون نجينيريوه. فكليكينا على جينيري معطانا والو. فهو عاد غادي يجينيري لنا يعني الكود اللي هو ولا يعني غير دي بوست الياطوار يعني باش نزيدو دي بوست اللي هما الياطوار وصافي. فغادي نهز هادي مثلا هادشي اللي هنايا ونزيدو عندي هنايا. يعني إلا مبغيتش أنا نبقى ندخل داك داشي ونجي لهنا هاد تنغي هادشي اللول هنا هو اللي نديرو التيتر. فدابا إلا جينا درنا فاليدي فما عطاني والو يعني راه تزاد البوست. فإلا جينا درنا اكتواليزي فهو تزاد هنايا هو هذا الفيشي فيد حيت مزدناش ليماج.